أنا مش قادر يا أنا مش قادر. مالك بس يا كلونيا، في إيه؟ في عم هيموتني. ما أنا زيك أهو يا عم، صايم برضو قاعد في الشمس وقاعد يعني يا كلونيا. احنا كده في الصيام مش فاطر. انت عبيط يا كلونيا، فاطر ايه يا عم؟ لا طبعا مش فاطر. انا هنزل انا. لما بكرن صايم، اللي بيقول لي صايم راح طلع فاطر. وايه الازازه دي؟ ده طلع فاطر. وايه ده؟ طلع فاطر. طب يكدب عليا. ماشي، ولا انا اخدها لك معايا واشبرها لك. خلي ابوك يموتك من فاطر. شدها لك، خلي ابوك يموتك. ماشي، اللي بيقول لي انا صايم وهو طلع فاطر. وده بيبس ولا وين؟ بيبس بيفكر اكتر من ميه.